السلام عليكم متابعي قناة المحترمين. هذا الفيديو مستعجل جوابا على سؤال إحدى المعلمات حول كيفية تحويل ملف PDF إلى وورد، والحقيقة أن هذا التساؤل مشروع والكثيرين بحاجة إلى توضيح والإجابة عليه، لأنه يهم الكثير من الباحثين والمعلمين وطلاب الجامعات الذين هم بحاجة لاستخدام بعض المراجع الموجودة بصيغة PDF للاقتباس أو الاستفادة منها. وسيكون هذا الفيديو قصير جدا وبقليل من المونتاج لأنه مستعجل، وأرجو مشاركته على نطاق واسع ليستفيد منه الجميع. وتعالوا نشوف التفاصيل. بداية، لتحويل ملف PDF إلى وورد يوجد الكثير من المواقع والتطبيقات التي تقوم بهذه العملية، ولكن تتراوح بالدقة. وأسهل طريقة هي أن نقوم بفتح ملف وورد فارغ، وورد طبعا 2016، ونخليه مصغر بهذا الحجم، ونذهب إلى فتح. نسحب الملف من المجلد الموجود فيه سحب إلى داخل المستند المفتوح وجاهز للفتح، وبنتركه. مع هذه الإشارة سيقوم وورد الآن بتحويل مستند PDF إلى مستند وورد قابل للتحرير. قد يستغرق الأمر بعض الوقت، وسيتم تحسين مستند وورد الناتج للسماح لك بتحرير النص، لذلك قد لا يبدو PDF الأصلي، ولا سيما إذا كان الملف الأصلي يتضمن الكثير من الرسومات. عدم إظهار هذه الرسالة مرة أخرى موافق. بأخذ لي بعض الدقائق حتى يتم التحويل. أنا طبعا راح أوقف التسجيل حتى يتم وبنرجع. تم. نشوف الملف. هذا هو الملف، أصبح عبارة عن ملف وورد كامل بشكل كامل، بحاجة لبعض الترتيبات البسيطة، ولكنه أدى الغرض المطلوب في بعض المناطق التي نحتاج الاقتباس منها. ثم نحفظ الملف ونحتفظ فيه. أعزائي، إن عجبكم الفيديو أرجو النقر على زر الإعجاب، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أشكركم على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء.